السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل شكل جديد من غرز الزجزاج، أحدث غرز الشتاء السنة دي. غرزة جميلة جدا وسهلة وبسيطة في نفس الوقت، لكن مميزة وفيها شوية تكات كده. أتمنى يا رب تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول إعجابكم. ما تنسوش فضلا ليس أمرا إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. نقدر نشغل ايه من غرزتنا النهارده؟ نشغل منها حاجات كتير جدا. لو في الملابس تقدري تشغلي منها كارديجان، بلوزه، كوفيه، طاقيه، تشغلي منها شال مستطيل، تشغلي منها اي حاجه ممكن تحبيها. لو هندخلها في المفروشات تعملي منها بطانيه بيبي او مفرش سرير، وممكن نعمل منها ستاره او كمان مفرش للسفره بخيوط القطن. لو هتدخليها في الاحذيه او في الشنط مش هتقول لا. الغرزه جميله جدا ومميزه، فيها تكات حلوه، فيها اسلوب مميز في الشغل. اتمنى يا رب ان هو ينول اعجابكم. عدد سلاسل البداية الخاص بغرزتنا النهاردة هي مضاعفات رقم 14، وفي النهاية بعد ما بضاعف ال 14 على قد المقاس اللي انا حباه بزود 13 سلسلة. بسم الله الرحمن الرحيم. هسيب مسافة من الخيط وابتدي الف الخيط حلقة على الهواء. بنشتغل بخيط صوف متوسط السمك مع ابره رقم 3.5 ملم. بدخل في الحلقه الف الخيط واخرج طرف الخيط بشده بقى في عقده البدايه. بسم الله الرحمن الرحيم. عشان ابتدي اكون سلسله بيكون عندي على الابره حلقه، بلف الخيط واخرج منها 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. ارجع تاني 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. ارجع تاني 1 بقى. المرة دي هشتغل بقى انا كده ضعفت مرتين، في النهاية بشتغل 13 سلسلة فوق العدد. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. هسيب سلسلة من ال13 ومعايا على الابره حلقه، وبروح في رقم 2 بدخل في الحلقه الخلفيه، اسحب الخيط واخرج معايا حلقتين، بلف الخيط واخرج منهم بغرزه حشو. كده اشتغلت حشو، وهكمل بعدها كمان 5 بحيث يكون معايا العدد 6 غرزه حشو على 6 فراغات الاولى. 2 3 4 5 6. هشتغل بقى ايه؟ هسيب سلسلتين وهشتغل على الست فراغات اللي جايين غرزة عمود بلفة. هتقولوا لي ينفع نشتغل عمود بلفة في نفس السطر اللي فيه حشو؟ هيكون فيه طبعا تفاوت في الارتفاعات، بس احنا هنشتغل بطريقة هتخلي تفاوت الارتفاع اللي هو طبعا ما بين غرزة العمود وغرزة الحشو احنا هنتغاضى عنه بان احنا هنسيب سلسلتين قبل ما اروح اشتغل الاعمدة. هلف الخيط على الابره عشان اشتغل عمود بيكون عندي على الابره حلقه، بلف الخيط بقى حلقتين، بسيب بقى 1 2 وكأني بعتبرهم دول هما اللي يعني الارتفاع بتاعي اللي بيعوضني عن الارتفاع الخاص ما بين الفرق ما بين غرزة الحشو والعمود. ادخل في الفراغ، اسحب الخيط واخرج معايا 3 حلقات، الف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 2 بلف الخيط واخرج منهم. كده 1. تاني برجع اكرر معايا على الابره حلقه، الف لفه واحده بقى حلقتين، هدخل في الحلقه الخلفيه، اسحب الخيط واخرج معانا 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين، يبقوا 2 هلف الخيط واخرج منهم. زي ما احنا شايفين السلسلتين عوضوني عن فرق الارتفاع ما بين غرزه الحشو وغرزه العمود بلفه. تمام يا بنات؟ ودي الطريقه طبعا اللي اول خطوه او اول نموذج هنشوفه في غرزتنا النهارده، لان فيها نماذج كتير مختلفه عن كل الغرز او الشغل اللي كنا بنشتغله مع بعض قبل كده. كده 1 2 3. في نقاط فنيه كتير ناخد بالنا منها النهارده. 4 5 6. طيب كده كملنا 6 عمود بلف. هرجع تاني اشتغل 6 غرزة حشو. طب عشان انزل من الارتفاع العالي للارتفاع اللي هو اقل منه، هرتفع بقى سلسلتين بعد الاعمدة بلفة. 1 2. يعني بعد الحشو انا بسيب من تحت فراغين، واروح في التالت اشتغل بداية الاعمدة بتاعتي. بعد الاعمدة باخد من فوق سلسلتين وانزل مباشرة في الغرزة اللي هي التالية للغرزة اللي كنت بشتغل فيها، واشغل اول غرزة حشو من الستة زي ما احنا شايفين. بصوا، السلسلتين اللي بسيبهم هنا بيعوضوني الارتفاع، السلسلتين اللي باخدهم بعد الاعمدة بيعوضوني بردك الارتفاع اللي انا عايزة انزله تاني. 1 2 3 4
5 6. بكرر بعد غرز الحشو بلف الخيط على الإبرة وبسيب بعد الحشو سلسلتين من تحت واروح اشتغل 6 غرزة عمود بلف. 1 2 3 4 5 6. بعد الأعمدة ايه بناخد سلاسل ولا بنسيب سلاسل؟ لا، بناخد سلسلتين من فوق وبنزل مباشرة في الغرزة اللي بعدهم واشغل 6 حشو. 1 2 3 4 5 6. بعد الحشو بنسيب، مش بناخد من فوق، يعني مش بشغل سلاسل، لا بسيب سلاسل. 1 2 وهلف الخيط على، عفوا يا بنات بس الكاميرا فصلت. في المرحلة اللي جاية هلف الخيط على الإبرة وبسيب 1 2 وابتدي اشتغل. باقي عندي هنا كام فراغ؟ 1 2 3 4. هتقولوا لي ما احنا بنشتغل 6. هقول لكم دلوقتي ايه، هنشوف دلوقتي هنشتغل ازاي. هشتغل على الغرزة الأولى عمود، الغرزة التانية عمود، الغرزة التالتة عمود واحد. طيب دلوقتي اتبقى عندي غرزة واحدة بس وهو ده المطلوب. هشتغل في الغرزة الأخيرة 3 عمود بلفة في نفس الفراغ. 1 كمان عمود، 2 كمان عمود، 3. كده بكون خلصت السطر الأول وبيكون ده شكل السطر الأول معانا زي ما احنا شايفين. السطر اللي جاي ببتدي أعكس الأماكن، يعني فوق الأعمدة بشتغل حشو، فوق الحشو بشتغل أعمدة. هرتفع سلسلة والف شغل الناحية التانية. هبتدي اشتغل الشغل بتاعي يعني الغرز بتاعتي الحشو هتكون غرز حشو امامية. طيب اول غرزة هشتغلها غرزة حشو عادية خالص تحت حرف الفي، اما بقية الغرز هتكون غرز حشو امامية. ازاي بشتغلها؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بنزل بقى هنا مش بشتغل تحت حرف الفي، لا انا عندي هنا العمود اللي تحت ده رقم 2 قبله فراغ وبعده فراغ، بدخل في الفراغ اللي قبله وارفع العمود عندي على الابره واخرج من الفراغ اللي بعده، اسحب الخيط واخرج من تحته، معايا حلقتين هلف الخيط واخرج منهم بالشكل ده. بقى كده 2 3 4 5 العمود رقم 6 اشتغل فوقيه غرزة حشو امامية زي ما احنا شايفين. طيب هنا هيتبقى عندي هنا هبتدي اشتغل ايه، هسيب من تحت 1 2 فراغ والف الخيط على الابره، بنسيب كده 1 2 وهبتدي اشتغل على الاربع غرز حشو اللي في الاخر دول 4 غرزة حشو عاديين خالص، يعني ولا امامي ولا خلفي، على الغرز نفسها. بقى كده 1 والغرزة اللي بعدها 2 اللي بعدها 3 اللي بعدها 4. طيب احنا بنشتغل 6، هنا هلاقي السلسلتين، هشتغل على السلسلتين 2 عمود بلف من تحت السلسلتين بالشكل ده، رقم 5 ورقم 6 زي ما احنا شايفين. بعد الأعمدة بالظبط زي ما كنت بشتغل تحت، بعد الأعمدة باخد سلسلتين من فوق 1 2 وأروح على طول على الغرز اللي عندي هنا. بقى دلوقتي أنا عندي هنا كام عمود؟ عندي 1 2 3 4 5 6، 6 أعمدة بشتغلهم 6 غرز حشو أماميين. باجي قبل العمود الأول وأدخل أرفع العمود على الإبرة، أخرج من الفراغ اللي بعده، أسحب الخيط وأخرج، معايا حلقتين بلف الخيط وأخرج منهم كده. 1 2 3 4 5 6. بعد غرز الحشو بسيب فراغين 1 2 ولف الخيط على الإبرة، بنسيب 1 2 وابتدي اشتغل 6 عمود بلف عادي كده. 1 يعني تحت حرف الفي عادي خالص، 2 3
4 على اخر غرزة حشو، والخامس والسادس بيكونوا فوق السلسلتين. 5 6. بعد الأعمدة باخد سلسلتين، 1 2، هلاقي 6 أعمدة بشغل عليهم 6 غرز حشو أماميين. 1 2 3 4 5 6. بسيب بلف الخيط على الإبرة الأول، بسيب 1 2 وببتدي أشتغل على الأربع غرز الأخيرة. 1 2 3. وزي ما عملنا في السطر اللي فات، الغرزة الأخيرة بشتغل فيها 3 غرزة عمود بلفة في نفس الفراغ، وناخد بالنا ان هي الكيرف مايل شوية فمش بتكون باينة، ما تنسوش عددها. 1 2. تالت عمود هفك بس شوية من الخيط اللي معانا هناك، اللون التاني. العمود رقم 3 بيكون عندي على الإبرة حلقة، بلف الخيط لفة يبقوا معايا كده حلقتين، بدخل نفس الفراغ أسحب الخيط وأخرج. 3 حلقات على الإبرة، بلف الخيط وأخرج من حلقتين، وآخر حلقتين بسيب اللون الأصفر وابتدي أضيف لون جديد. أقفل عقدة بداية وأسحب اللون الجديد من تحت الحلقتين اللي عندي على الإبرة بالشكل ده زي ما احنا شايفين. نلف شغلنا الناحية التانية ونشوف شكل شغلنا ايه. بصوا يا بنات، يبتدي مكان عندي يكون بارز بغرز الحشو الأمامية، ومكان الغرز اللي هي بالعمود بلف. بشتغل بنفس الطريقة، ان فوق الأعمدة بشتغل حشو وفوق الحشو بشتغل أعمدة. بس السطر دوت هيكون مختلف عن السطر اللي فات بحاجة. أنا كنت بشتغل في السطر اللي فات بغرزة الحشو الأمامية، السطر دوت هشتغل بغرزة الحشو الخلفية. برتفع سلسلة وابتدي اشتغل في اول فراغ عادي بشكل طبيعي تحت حرف الفي. اما بقية الغرز اللي هي 1 2 3 4 5 هشتغل غرز حشو خلفية. ازاي بشتغلها؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، هاجي هنا عندي قبل العمود فراغ وبعد العمود فراغ رقم 2 ده، هاجي من الخلف. المرة دي يا بنات بدخل في الفراغ اللي قبل العمود، ادفع العمود هو اللي تحت الابرة واخرج من الفراغ اللي بعده بالشكل ده. انا كده خلف الشغل، اسحب الخيط واخرج. معانا حلقتين بلف الخيط واخرج منه تاني. برجع اكرر بشتغل غرز حشو خلفية على الأعمدة. العمود ده اللي هشتغل عليه قبله فراغ وبعده فراغ من الخلف مش من الأمام. باجي من الخلف، هدخل قبل فراغ الغرزة، ادفع الغرزة للخلف تحت الإبرة واخرج من الفراغ اللي بعدها، اسحب الخيط واخرج. معايا حلقتين بلف الخيط واخرج منه تاني. يبقى كده دي الغرزة كده احنا اشتغلنا 1 2 3 1 2 3 4 5 6. بعد ما اشتغلنا 6 غرز زي ما احنا شايفين، بعد الحشو بنعمل ايه؟ بنسيب فراغين. وهلف الخيط على الابرة، هسيب 1 2 وابتدي على الحلقات بقى نفسها، الحلقة حرف الفي نفسه للغرزة، بدخل اشتغل عمود بلفة. 1 واللي بعده 2 واللي بعده يا بنات بشتغل تحت حرف الفي للغرزة 3 والغرزة اللي بعدها 4. رقم 5 و6 بتكون على السلاسل. ألف الخيط وعلى السلسلتين بشتغل 5 و6. ارجع هيقابلني 6 عمود بشتغل عليهم 6 حشو ايه خلفي. بس قبل ما بشتغل الحشو بعد الأعمدة ما ننساش باخد 1 2 سلسلة. هاجي بقى من الخلف العمود الأول اهو، باجي بدخل في الفراغ اللي قبله ادفعه تحت الإبرة واخرج من الفراغ اللي بعده، اسحب الخيط واخرج واشتغل الحشو عادي. 1 2 3 4
5 6. بعد ما اشتغلنا 6 غرز حشو هلف الخيط على الإبرة. أنا عندي هنا طبعا الغرز بتاعتي حرف الفي ليها اهو. بعد الحشو بسيب فراغين يا بنات، يعني هسيب الفراغ ده وده وابتدي ادخل في الفراغ اللي بعده اشتغل اعمدة، 6 اعمدة، 1 2 3 4 والسلسلتين رقم 5 و6. 1 2 سلسلة بعد 6 اعمدة، انزل مباشرة اشتغل 6 حشو خلفيين على 6 عمود بلفة اللي عندي من تحت. 2 3 4 5 6. بنسيب، بلف الخيط على الإبرة، بسيب فراغين 1 2 وابتدي في رقم 3 ادخل اكون عمود واللي بعدها عمود واللي بعدها عمود واللي بعدها 3 عمود بلفة في نفس الفراغ. 1 2 بالشكل ده زي ما احنا شايفين. كل ما هنرتفع بغرزتنا السطور اكتر هيبتدي يبان الشكل معانا زي ما احنا شايفين قد ايه شكل جميل ومميز وسهل وبسيط في نفس الوقت. دلوقتي نكمل الغرزة رقم 3. نرتفع سلسلة، نلف شغلنا الناحية التانية. السطر دوت هبتدي اشتغل بغرز الحشو الامامية، يعني سطر ببتدي بغرز الحشو الامامية وبشتغل على السطر كله كده، والسطر التاني بشتغله بغرز الحشو الخلفية. اما اماكن الاعمدة طبعا زي ما احنا عارفين احنا بنشتغل 6 حشو 6 عمود، 6 حشو 6 عمود. بعد غرز الحشو بسيب فراغين من تحت، بعد غرز الاعمدة باخد سلسلتين من فوق. وزي ما قلت لكم سطر بيبتدي بغرز حشو امامية، سطر بيبتدي بغرز حشو خلفية. بعد ما ارتفعنا سلسلة، اول غرزة بس بشتغلها بشكل طبيعي، تاني غرزة بشتغلها امامية من الامام يا بنات. باجي قبل الغرزة ارفع بقى الغرزة على الابرة واخرج من الفراغ اللي بعدها واسحب الخيط واخرج من تحتها واشغل غرزة حشو. كده 2 3 4 5 6. لف الخيط على الابرة، بسيب فراغين 1 2 وببتدي ادخل تحت حرف الفي للغرزة نفسها اهو واشغل غرز اعمدة. 1 2 3 4 5 و6 فين على السلسلتين. 5 6. 1 2 سلسلة بعد الأعمدة باخد 2 سلسلة وباجي بقى هنا من الأمام على ال6 عمود اللي تحت بشتغل 6 غرزة حشو أمامية. 2 3 4 5 6. خلصنا 6 غرزة حشو، بسيب فراغين 1 2 والف الخيط على الإبرة وببتدي في رقم 3 اشتغل. 1 2 3 4 على سلسلتين. 5 و6. 1 2 سلسلة، انزل مباشرة على ال6 عمود اشتغل 6 حشو امامية. 1 2 3 4 5 6. نسيب فراغين 1 2 والف الخيط على الابرة، بسيب فراغين وبدخل في التالت ابتدي اشتغل عمود بعده 2
الفراغ اللي بعده 3، واخر فراغ بشتغل فيه 3 عمود بلفة، وابتدي تاني اغير للون التاني. 1، كمان مرة في نفس الفراغ 2، كمان مرة في نفس الفراغ 3، بس هغير اللون في تالت عمود. بلف الخيط واخرج من حلقتين، اسيب اللون الازرق وابتدي تاني ارجع اسحب اللون الاصفر. وممكن نشتغلها بلون واحد على فكرة، انا بس حبيت ايه نشكل مع بعض عشان نشوف شكل الغرزة قد ايه. سلسلة وهلف شغل الناحية التانية. بصوا بقى يبتدي يبان معانا الشكل اكتر واكتر، يوضح زي ما احنا شايفين. السطر اللي جاي، احنا السطر اللي فات كنا بنشتغل بالحشو الامامية، السطر ده هيكون بالحشو الخلفية. نفس الطريقة والتقنية والاسلوب هو بكرره في كل السطور، لكن مع الفرق ما بين كل سطر وسطر ان مرة بشتغل حشو امامي، مرة بشتغل حشو خلفي، لكن الطريقة هي من بداية السطور واحدة. اول غرزة بشتغل عليها حشو عادية، بعد كده الغرزة رقم 2 ببتدي بقى اشتغل حشو خلفي. كده 2 من الخلف، بدخل في الفراغ اللي قبل العمود ادفعه تحت الابرة واخرج من الفراغ اللي بعده واسحب الخيط تاني واخرج والف الخيط واخرج من حلقتين. 3 4 5 6. بعد الحشو بنسيب فراغين 1 2 وبلف الخيط على الابرة وبروح لرقم 3، ابتدي اشتغل 6 عمود بلفة على 6 فراغات جايين. 1 2 3 4 5 6. سلسلتين 1 2 والف الخيط على الابرة. لا مش هنلف الخيط على الابرة، بنسيب الحلقة زي ما هي ونروح نشتغل حشو ايه بعد ما اخدنا سلسلتين من فوق. بشتغل عفوا 6 حشو خلفي. 1 2 3 4 5 6. الف الخيط على الابرة، اسيب هنا بقى بعد الحشو 1 2 واروح اشتغل 6 عمود بلفة. 1 2 3 4 و5 و6 بيكونوا على السلاسل. 1 2 سلسلتين وبكمل 6 حشو خلفي وهكذا. بصوا يا بنات بكرر بقى بنفس الطريقة اللي احنا اشتغلنا بيها السطر رقم من 2 ل4. يعني بصوا 2 و3 و4، عفوا يا بنات التكرار بيكون من السطر رقم 3 ل4. بفضل اكرر 3 4 3 4 3 4 لغايه ما بوصل للارتفاع اللي انا حباه. زي ما شفنا في النهايه بنشتغل سطر بدايته بتكون بغرز الحشو الاماميه، والسطر اللي بعده بيكون بغرز الحشو الخلفيه البدايه، وهكذا. وبنفس الطريقه اللي احنا اشتغلنا بيها غرزتنا النهارده. اتمنى ان فيديو النهارده يكون سهل وبسيط وكمان ينول اعجابكم. ممكن كمان يا بنات لو مشينا رايح بلون ورجعنا بلون ورجعنا يعني رايح تاني بنفس اللون ورجعنا بلون، هتكون حلوه جدا وجميله، لان انت لو رحتي بلون ورجعتي بلون تاني هتبصي زي بصوا السطرين اللي هما ال2 و3، بتبصوا تلاقوا فيه تداخل ان الارتفاعات بتاعه السطور بتبتدي تبان معانا. اتمنى طبعا تكون سهله وبسيطه عليكم وتنول اعجابكم. ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي. وما تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.